لأول مرة في البدرشين عيادات طبية متكاملة متخصصة، عيادات أرقى تخصصية، رعاية صحية، أطباء بأعلى كفاءة، أحدث الأجهزة، جميع التخصصات الطبية. عيادات أرقى بتحرص على تقديم مجموعة واسعة من الخدمات الطبية والرعاية الحديثة المتطورة بجودة عالية ومتميزة، ونكون الاختيار الأول ليك ولأسرتك. عيادات أرقى بتقدم رعاية طبية متكاملة بكل محبة وتفهم لاحتياجات المرضى. عيادات أرقى، رعاية وأمان. طريق مصر أسيوط السريع بالقرب من البنك الأهلي المصري، بالبدرشين، الجيزة. أنا دكتورة زينب مجدي، دكتورة الأسنان في عيادات أرقى التخصصية في البدرشين. كنت حابة أتكلم معاكم شوية عن عيادة الأسنان والخدمات اللي فيها. احنا عندنا هنا نقدر إن احنا نعمل حشو عصب في جلسة واحدة، ده لأننا هنا متوفر عندنا جهاز روتري وإيبكس لوكيتور، وعندنا جهاز أشعة إكس راي، فنقدر إن احنا للناس اللي بتشتكي من عدد الجلسات الكتير نقدر إن احنا نوفر على المريض وقت ومجهود في إن هو يبقى جلسة واحدة.